يا هلا بالبعد دقات الاجراس، لا يجي المهرجان ايام قياه، لا يجي غيرك السبت النوماس، وحدات اللياجات الفرديه، من عراقبها لين تصل الراس، رسمة ابداع لكن طبيعيه، رسمة ابداع لكن طبيعيه، بالذهب ما تقيم ولا بالماس، لو لها كل قيمه واهميه، كنز يمشي كذا يا بلا حراس، من شمال الجنوب السعوديه، سعرها كان دم من حمر وفراس، يوم كل الحياه ارتجاليه. يا الربع قناة الساحة تشرفنا اليوم بشلويح جعيد، مرحبا بك. الله يبقيك ويبارك فيك يا عريد، يا مرحبا بك يا عريد. وش تقول في سوقنا هنا؟ اقول سوقكم عالمي وانتم عالميين، وثقة الثقة وجهك. والله شرينا والحمد لله وبعنا وعينا خير. طيب شلويح، انت راعي بل؟ ان شاء الله. اعطني مواصفات الناقة. وش تبى من المواصفات؟ اعطي ارسمها لي رسم. الرسم؟ اول شيء الطفاح، العرنون، العدال، السدو، السلام على الريشيه، الهزع العرقوب، طويلة عظم، دق ورق. شحم ولا بدون؟ لا بدون شحم. موفق خير يا ربع. على قناة الساحة نرحب بك يا لحظة. حياك الله يا ريس، معك محمد بن ناجس خابر الدوسري. ونعم. جاي هنا تدعم السوق ولا شراي ولا بياع؟ والله طال عمر ندور الزين، جاي ندعم السوق. شريت شيء بالسوق؟ والله شريت. شريت؟ شريت حواره، مقتر، رمانية، الله موجودة في العزبة. كم هذا؟ والله بحول 80. وداعم لدى الحين؟ وداعم، لقينا شيء يصلح من المفروض هو حوار شرينا. نقول بيض الله وجهك والله يكثر من الاشكال. وياك ان شاء الله. لا تقولون لك وسامحني، لا تقولون لك وسامحني، نارهم للفخر والهدى نبرز، عز ما هي بنار المجوسية، شالها الفيصلي يوم لما الناس تحت راية مجد الحقيقية، نار لا هي شواظ ولا هي بنحاس، رحمهن ومنحى سماوية، رحمهن ومنحى سماوية، مجدها بالحسابات ما ينقاس والنتائج. مساك الله بالخير. يا مرحبا يا مساء النور. حالك طال عمرك؟ طاب حالك. عرفنا عليك رحيم. الحميدي بن سويد. علومك وعلوم السوق اليوم. والله كل زين ابشرك. جلاب ولا شراي؟ جلابي معارضين بدل المقاتير. ايوه. كم عددها ولا كم سيمت ولا؟ عددها 25 تساهم على 22. الاسعار طيبه والسوق متحرك اليومين دي. الاسعار طيبه. بعتوا؟ والله ما بعد بعنا انا والشيخ ابو عبد الرحمن. ابو عبد الرحمن مساك الله بالخير. يا مرحبا مسهلا، حياك الله. ابشر كل شيء زين الحمد لله، السوق طيب والعرض طيب والحمد لله. اليوم الجمعه زحمه وشوق. الجمعه والسبت سوق اجتماع الناس، وبشر الاسواق كلها طيبه الحمد لله. اليوم سوق المقاني ولا سوق الفرديات اليوم؟ لا والله حتى الفرديات ظهرت الطيبه والناس يشيلون الحاجه النادره، يشيلونها الناس. الله يوفقنا وياكم بالحظ. وياكم ان شاء الله. يا مرحبا يا مرحبا. وقفوا لا تروحون. مساك الله بالخير. مرحبا، مسيك بالنور والسرور. الله يحييك. عبد الله محمد بن نادر. ونعم. وك الله يحييك ما يسمع. والله احنا مش السوق ان شاء الله طيب واهلها طيبين وكل شيء زين والحمد لله على الامن والايمان. والله يتم علينا بخير وينصر الجنود على الحد الجنوبي وفي كل مكان. بعت اليوم ولا شريت؟ والله ما بعت. تبي تشتري ولا تبي؟ الا بيبيع معي بكره رمانيه عرضها والله وصلت 255. شو هذه؟ رمان وضاح بعير الامير بدر محمد بن سعود الكبير. الرمان اليوم اكتسح السوق. الرماني طيب والبعارين طيبه، كل البعارين طيبه طيبه. الله يوفقنا وياكم الحمد. وياك، شكرا لكم الله يوفقكم يا هسه. يوم كل الحياه ارتجاليه، يوم كل الحياه ارتجاليه، وانشدك لبلاش ذبحه جساس، قصته صدق ما هي خياليه، كان علم الحياه جابها العساس، غربه ولا الحدر الشماليه، في ساعات نجدته. عرفنا عليك. يوسف مطرق مطيري. ونعم. مالك زود. راعي مغاتير ولا؟ راعي واضح. الله الله. بعت اليوم ولا شريت؟ لا والله لا بعت ولا شريت. كيف السوق؟ وش تقول اخوياك اللي في عمرك، وش تقول لهم يجون للسوق؟ اكيد والله طبعا وناسه ويعني. يا طرب يا طرب. الله الله. الله يوفق. امين وياك. مساك الله بالخير. مساك الله بالنور، يا مرحبا وسهلا. الله يسلمك. عرفنا عليك. فهد بن سعود من الهلال الدوسري. ما عليك. اليوم تشتري ولا تبيع؟ والله جلابه ان شاء الله ندور الزين. والله ابشرك في زود. بعت ولا شريت اليوم؟ والله ان شاء الله بنبيع وندور الزين ونشتريه. عطنا الصحيح، بعت ولا لا؟ والله الزين يوخذ. الله الله. شنو جالب اليوم؟ جالب وضح. كار الله. شو وصلت اسوامه؟ والله على 200 على 4 على 5. ليه ما تبيعون يا بدو؟ والله ان شاء الله بنبيع. ترى البيع والاسوام دي طيبة في السوق ذا. البيع البيع سمح، اللي بيبيع عز الله بيعين خير. الله يبارك لك. الامور طيبة ان شاء الله والسوق في زود، ابشرك. جعلها في زود دايم والله يبارك لك. الله يطول في عمرك، يا مرحبا. حياك الله. ابقاك الله، مرحبا. عرفنا عليك الله. ماجد الدوسري الله يحييك. ما عليك زود. شو علومكم وش جايبكم في ذا السوق؟ والله جايبنا حلال في ذا السوق، والسوق طيب والحمد لله رب العالمين. جالب ولا متمشي؟ عطنا الصحيح. لا جالب. جالب الله الله. لا حمر، عندي باكة حمراء وعندي ناكة حمراء. طيب قيمة اليوم؟ سمت ب 60. ثنتين ولا كل واحدة؟ الواحدة. الله الله. ليه ما تبيع يا بدوي؟ نبي الزود من الله سبحانه. الله يجعلكم بزود دايم. الله يجزاك خير. الله يحفظك. وياك مرحبا. عرفنا عليك. عبد الله بن ماجد ال بريك. عبد الله بن ماجد ال بريك. شو علومك شو علوم ابنك؟ والله ما عليه. كيف السوق اليوم؟ والله زين. البلك ولا للشيبه؟ لا للشيبه. للشيبه؟ اي. بعتوا ولا شريتوا اليوم؟ ندعم السوق، جايين ندعم. تدعم السوق؟ اي. فالكم التوفيق. وبالك. رسمة.